مزيك فن تبع الموجة. سبيشال جيست هو انفيتي سبيسيال بيتم معنا الكلمة شحولك سامي شافعي. عسل يا نسمع في صوتي مرتين هكا خير. عسل ما اسمعي. تحب تسمع صوتك مرة كيفاش؟ ما بحبش اسمع صوت شوي نسمع في روحي مرتين. بنحي الكاسك جملة واحدة باش تبدا مرتاح ونقص من الفوليوم هذاك باش ما يبداش فما اللارسين فوالا تقصوا جملة واحدة صوت اكزاكتومون. تري بيان سامي شحولك. الحمد لله شكرا على الاستضافة ميرسي بوكو بالحق ديما نفرح كي هكا نجيب حذاكم وكل شيء ومبروك عليكم ميرسي اللوكال الجديد. ميرسي انفينيمون سامي الشافعي حتى احنا نفرحوا برشا كي تجيب حذانا ونفرحوا كي تجيب معاك الجديد 4 جويلية 2021 سامي شافعي تهبط فيديو على اليوتيوب عنوانه صورت مسلسل تركي. ملك الكبير تعرف هذا في حد ذاته العنوان سؤال 200 سؤال ينجروا على صحيح. احكي لي انت الاسئله وين انت نجاوبك بالواحد باهي ساعه قبل كل شيء قداش اسكو مسلسل بأتم معنى الكلمه قداش فما من حلقه قداش فما من سيزون اذا كان نخموا في دي سيزون اسكو شخصيات شكونهم القصه شنو نبداو بالواحد اوكي نبداو بشوي نحكيك على الفيديو قبل اللي هابط نحكيو عليه الفيديو خلينا نفهموا ساعه. المسلسل هي حكايه بينات انا والكوميونتي على السوشيال ميديا بلاتفورمز نتاعي قلت لهم راني صورت باللي نورم نتاع مسلسل تركي معناتها الالوان الديكور الحاجات هذوك ما كانوش يستنيوا انه باش نخرج فيديو بالنوع هذاك فهمتني. ولكن التيزر نتاع هذا معناتها قلت التيزر معناتها الفيديو نتاع هذاك الكل هو الكل تيزينغ الفيلم كامل فهمت مش المسلسل عرفت. دونك صورت معناتها الناس اللي تتبع فيه في البلاتفورم يعرفوا اللي انا صورت بنفس لي بارامتر الالوان نفسهم. عرفت ياسر خديت انسبيراسيون من لي ديكور نتاع الاتراك خديت ياسر انسبيراسيون من الالوان نتاعهم من شنو يحكيوا من اللغه نتاعهم من لي تراديسيون الحاجات هذوما الكل. القصه نتاع الفيديو نتاع الفيلم لا نجمش نقول جمله واحده والله جمله كاريمون. اي هاكا 2022 موجوده في الاخر باش نسنيو ل 2022 هو 2022 6 شهور اخرين تمشي باهي باش نحكي اي اكسكلوزيف ليها باش نقولها اليوم في موزايك اول مره باش نحكي على التنمر الالكتروني. والله باش نحكي على لارسيلمون سور لو ويب حكايه مش نورمال معناتها ما تجي حتى مخ حتى حد هكا قبل 6 شهور راكم تعرفوا. باهي انا دونك شخصيات يظل لي عندي فكره عليهم باش نلقاو لما اللي مسنسين به باش نلقاو بيكي باش نلقاو كنتي شكون اخر باش نلقاو برشا مفاجآت كبار على الاخر الحق فرحان برشا لي باش نقول الحاجه هذه ما نحبش نقولهم الكل عرفت ببرش تلقى عباد من العالم العربي ما نقولش كل شيء من سديم اللي شفناهم في سديم ما نقولش لا فما شكون مش من سديم. خديت برشا اكسكلوزيفيتي خليني نكون خلي الاسئله قبل بشهر باهي نحكيو على الفيلم اللي باش يخرج سامي شافعي اللي كان قبل فما التيزر اللي للامانه اكتشفنا كونك جاتك دعوه من الرئاسه التركيه. ساعه قبل كل شيء كيفاش صار الاتصال هذا؟ صار بار ميل ما صدقتوش بالماشي باللي تفادليك عرفت باللي كي جاك الميل انت ركش على روحك تسمع كالنوتيفيكاسيون هذيك اي وبعد قريت الميل مش مصدق عرفت بالرسمي تحكي قلت على سبام هذا من الاول والله وبعد يقول لك جر اعطينا الواتساب نمبر نتاعك خلينا نحكيو اسهل عرفت معناتها وفي الكوميونيكيشن ذي ار سو كول مش الحاجه الوحيده اللي كانت فورميل وكل هي بارتي نتاع الميل كهو اللي هو الميل الاولاني بعد تعطيهم الواتساب نمبر نتاعك ولا يحكوا معايا في الواتساب ويسرح يحكوا معك بالباهي على الاخر فهمت نتاع اي اون فيت احنا استدعيناك باش تعمل شورت موفي باش تعمل افلام كيما مثلا تعملهم تفرجنا في بريزن اوف نمبرز قالوا لي تفرجنا في لي بودكاست اللي عملتهم قبل وكل نحبوك تعمل حاجه تحبوك تحكي خرافه بالاخراج نتاعك فهمت باش نجيبوا الناس كل واحد يعمل حاجه جبنا عبد يعمل دوكيومنتري ما اختارناك انت باش تعمل الشورت فيلم هذا اللي انت معناتها تبدع فيه. وزيد قلت ما نقدرش نوصف لكم كوني فرحان اللي هزيت اعلم بلادي كمخرج صغير ومازال يتعلم دراب تونس ديما معاك ديما معايا كل ما نسافر يا معلم المسؤوليه على كتافك مسؤوليه كبيره على الاخر. ومره قلت لك في انترفيو قلت لك انا حب الوطن عندي في الدم عرفت من قبل معناتها عزيزي ابو امي كان من الناس اللي حاربوا في الحرب العالميه الثانيه وكل شيء معناتها وكانوا حب الوطن عندهم فهمتني يعني تعلمت من عنده برشا حاجات تعلمت من امي برشا حاجات وهذاك هي معناتها ريسبونسابيلتي نقعد ديما نحب بلادي بالمشاكل اللي عندها وكل شيء وباش نهزوها لبعيد برشا وكل ما فما مشكله فما opportunity انك تسوق لصوره تركيا والسياحه التركيه البعض باش يقول لك تونس اولى
اذا كاش قالوا لي انا من الاول. البعض باش يقول لك بلادك ابجل في الظرف هذا. صحيح. بعض التعليقات اللي توجهت لك والانتقادات. هو الحق اول مره مشيت برشا مساجات عباد فرحانين بيا على الاخر، او هما فما 90% مساجات الناس من الكوميونيتي وحتى مش من الكوميونيتي سمعوا بها الحكايه، قال لك كيفاش تدعوا طفل عمره 25 سنه باش يعمل اخراج، يعني راهو استدعوني اكثر كمخرج اكثر من كلمه يوتيوبر. راهو هذيك الحاجه اللي فرحتني برشا. ما تقولي تفرجنا في بريزن اوف نمبرز، ما تفرجناش في انستغرامك اكثر، فهمت؟ وبعد كي يشوفوا الانستغرام قالنا بزدنا معناتها زدنا شفنا باش تخلق كونتنت باهي وكل. وبعد قالوا دونك 90% من الناس قالوا لي بحق فرحتنا على الاخر، ذي انجاز كبير ليفل اب، يعني نيفو عمري ما كنت نتصور لي بحق رئاسه كامله باش تستدعاك، مش وزاره السياحه، رئاسه عملت بروجي اون بارتناريا مع وزاره السياحه، معناتها الحاجه الاولانيه هي الرئاسه التركيه، فهمت؟ دونك بعد 10% الاخرين قالوا لي اللي مش فاهمين بيان سور الحكايه، وانا نتفهم. يقول لك علاش ماشيين ديما ماشيين البلدان غيرك تبروموتيهم وبلادك وين فيها، وبلادك وين فيها. الوغ الناس، انا شنو جاوبت في الحاجه هذه؟ قلت الناس الكل اللي تبع فيها عندها برشا تعرف قداش نحبها تونس، قداش ندور من ريجيون كل مره تلقاني كليك بيت وقتها. كليك بيت عملنا نذكر تغنيه على تونس كامله، درنا مو حتى كليب عملته ما خذتش لو ميم امباكت. خليني ما كنتش نعرف برشا على ليبوك، معناتها كنت 30,000 ابوني، مي عملت امباكت مزيان كمان في الاخر سورتو في اخره. دونك انا شنو نفسر الحاجه هذه؟ اخر حاجه نقول للناس انه اذا تقعد في نطاق كولابوراسيون، عايزك شنو سي با كيفاش نقول ليه، معناتها اي عبد تقول اي، اما في نفس الوقت راني نبروبوزي دي بروجي لتونس وبروبوزيت برشا مرات على دي مارك، اما يخافوا باش ينفيستي. شو انا نربط لهنا بتصريح اللي كنتي في 90 دقيقه برنامج 90 دقيقه مع الهادي زعيم، قلت كونه في الخارج يعطيو قيمه اكثر للمحتوى اللي باش يتصنع في تونس، ما يعطيوش برشا قيمه الحق. معناتها لا ماجوريتي دي كا بحق عمل دي كولابوراسيون مزيانين، خدمت برشا حاجات فرحان بهم، ولكن عرفت تحس ديما اللي عيطك تقول عليه عامل عليك مزيه، انك ما يفهمش صنع محتوى ولا تعطيه الكاليتي هذيك، يقول اي دو فاسون ما الحكايه اللي تعمل فيه. بالنسبه لي شوف في كان ارقام والحاجه ما يعطيكش برشا قيمه برسمي غادي، لا فما مانجر وراي، لا فما حتى شيء. الناس تحترمك بور سكو تو اي، معناتها يحترمك، يسالك يقول لك انت شكون، كيفاش عرفت، كيفاش تعلمت هذا الكل، يسال يقول لك شنو قريت، شنو لونتوراج نتاعك، يسال عليك بالحق. كي وقتها سافرنا كل بقعه نمشيو لها يجينا المانجر نتاع البقعه هذيك اللي مشينا لها، كسوا ميوزي ولا اللي هو يحب يتعرف علينا. تعرف شنو مسمين الانفلونسرز؟ غادي عندهم كلمه انفلونسرز وكونتنت كريتور، ما يسميهمش كونتنت كريتور، يسميهم فينومين. يا اخي فما مره يحكي معايا واحد من الوزاره قال لي we are pleased to invite a phenomenon like you. قلت له thank you for the compliment. قال لي ليه جست نسميوكم هكاك، معناتها it wasn't a compliment. تعرف كونك تلقى التقدير هذا في دولة أجنبية وما تلقاهوش في بلادك. شو ما عادش نحب نقول كلمة توجعني، على خاطر أنا تغيظك. تغيظ الكلمة باهية باهية صاحبي، تغيظ باهية. ما توجعنيش على خاطر نعرف اللي نهار الجينيراسيون هذه ومتاعي احنا وير غانا بي ذا تشينج في بلادنا، احنا اون فا اتر لو شانجمون، احنا باش نبدلوا برشا حاجات. كما قال ذا دريمر مره، في كل مشاكل هذوما كلهم ديزوبورتونيتي. 100,000 فيو، هذا التحدي تعمل 100,000 فيو باش يمولوا لك الفيلم نتاعك. بيك بارت 100,000 فيو بالنسبه لي كنت. انا عجبتك قال 100,000 بالنسبه لهم مريق، ماهوش تحدي معناتها مريقل نتاع درجين من زمان، مش درجين نتاع سوايع تو تعملهم شي اقل من 24 ساعه الحمد لله. لكن ريتك عملت سبونسوريزي على الفيسبوك. اتس سبونسرد باي هما معناتها ماكش انت اللي قمت اما ما عملتش. معناتها كي تشوف لي ستات انستغرام هزت 70% من الحكايه، وفيسبوك من با 10%، فهمت؟ ما يجيبش برشا، يجيب كومنتيرات كوا، فهمت؟ هذا مكتوبه في الديسكريبشن this video is sponsored by the Turkish government. باهي باش نشوفوه في 2022. اسكو فما امكانيه كونه يتعدى على منصه كبيره على مش يتعدى على اليوتيوب، باش يكون في السينما كله في السينما. تذكر التحدي اللي حكينا فيه انا وياك عام تالي، وقت اللي نتذكر صح، قلت لي 20 جويلية تحدي 20 جويلية يتعرض في قاعات السينما في ظرف عامين. صحيح.
قداش وصلنا توك في بالك؟ فما عام توك عام. بقى عام اخر معناتها نكملوا 20 جويلية 2022 نكملوا التحدي هذا. نذكر الناس اسماعيل قال لي كان نعطيك عامين في يدك اسكو تنجم تعمل اخراج نتاع فيلم باهي هكا مش جوست كور متراج حاجه اطول مويان ولا لون والا سيري كيلو نقول له اوكي فهمت هذا هو التحدي نتاعي. التحدي نستنى فيه افيك امباسيونس. هوك ديجا جاي فيلم الاول شو سخنت لك عملت لي ورم اب قبل ما نجي. اللي نعرفوا عليك سامي شافعي مغروم بالبيرسوناج خليني نسميه كولت وميتيك سبايدر مان على الاخر. باهي ديما تقول اللي كل عام نزيد نتاكد اللي انا وهو فرد حكايه. جوست ما عنديش بوفارات جوست ما عنديش القوه الخارقه. انت وهو فرد حكايه زوز نجم تقول حشامه نحشم على الاخر انا على الاخر ما الناس في بالها لي طونك يوتيوبر ولا نحكي قدام كاميرا دونك جوي باهي ما يعرفوش انه كي نتحط قدام كاميرا ناخذ لك اي بيرسوناج فهمت. سامي باش ندلل عليك البس الكاسك نتاعك تبعني هكا ما تخافش قوي شويه في الفوليوم من غاديكا نسمع فيك تسمع في الموسيقى تويك نسمع في الموسيقى وروحي شويه هكا نعمل هكا عاملك هيك. شكون اعدائك؟ ما عنديش عادي يعني فما اوبستاكل اكثر حاب نقول. سبايدر مان وجه مشاكل ماديه وقت اللي توفى عمه. وي هل واجهت مشاكل ماديه كيفو؟ 7 سنين ولا 8 سنين مشاكل ماديه متاع برشا عذاب ما عمري ما ننساه من الاخر. ما فيش يتمثل عذاب هذا؟ عذاب متاع توصل تضحي برشا حاجات جوست باش تقعد صحتك كهو لاباس تاكل اقل ترانسبور اقل تتولد ثنيه اقل تاكل اي حاجه تخيلها في مخك تقول انا باش نمشي جوست من ولايه لولايه اخرى ما عندكش فلوس حتى متاع ترانسبور متاع فهمت. وصلت للمرحله هذيك وحتى كي كنت يوتيوبر من الاول ما الناس ماهيش شالقه فهمت. الناس تشوف كان البارتي ذيك نظيفه مع سبايدر مان عنده مهمه عنده مشاكل وعنده مشاكل ماديه جراف وعمره ما استعمل القوه الخارقه نتاعو باش تعملها مثلا دخل في كومبيتيشن كبيره وخذ برشا فلوس ولا عمره ما استعمل بوفاراته باش يدخل فلوس من الحاجه هذيك فهمت. سامي شافعي كيفاش انت عايش في الارقام وتعيش من الارقام وتنقد في المنظومه هذه هذايا لي كريتيك اللي توجهت لك وقت اللي خرج الشورت موفي نتاعك سجن الارقام 4 شهور التالي 544 الف مشاهده. نحب جوست نقول اللي الدنيا كامله تناقض كبير لو موند كامل كونتراديكتوار عالمنا كونتراديكتوار معناتها انا جاسيوم لو فيت انه السوشيال ميديا فيها برشا حاجات باهيه كيما كي تخلق الفيسبوك تاع خلق باش يقرب الناس لبعضها اما البلاتفورم مشات تلمون حاجه بعيده اللي عملت دي ريفولوشن ومشاكل وديسيك تخلقوا برشا حاجات. نحب نقول لي الانستغرام واليوتيوب صحيح قويوني وعدوني معناتها هزوني في الكارير نتاعي وعاونوني مش نورمال ولكن فيهم برشا حاجات صعاب اما انتونير كيما الارقام اكثر حاجات هبلوني ودمروني وبرشا اما في نفس الوقت بعد ما خرجت الفيلم هذاك ما عادش مدمريني الجمله معناتها تعلمت نعيش بيهم فهمت تعرفت نعيش معاهم وجاك سبت اما مانيش ما نحبش نقول راني مانيش نفق في الحاجه هذيك نحكيها الحاجه هذه نقول اي الارقام راهم فيهم برشا مشاكل. البعض يقول كونه المجتمع الرقمي هذا السوسيتي نيميريك يقول كونه لي انفلونسور تسبوا في صناعه ان بوبل دو دروغي هيبنوتيزي بار ليكران. لا هذا عمري ما سمعت على الحق. بون كيما يقول صاحبي ياسين سندس اعرف شكون تفولوي هذا ديما يقولها صاحبي ياسين سندس. مسؤوليه كاسحه في بالك؟ مسؤوليه كاسحه على الاخر خاطر تبدا تعمل فولو يا عبد وتقول ما يهمنيش فاسون هو لايف ستايل وكل شيء بعد ما تعرفش انديريكتومون تبدا متاثر به بالعبد هذاك دونك اعرف بالرسمي شكون تسمع كل يوم خاطر كيما التلفزه تاثر بها من غير ما تشلق. انستغرام نفس الحاجه بالضبط. تكره الدراما؟ نكره الدراما على الاخر. باش نعيشك في لب الدراما تويك. باش نخرج من الراديو في اغلب الحوارات نتاعك تقول نكره الدراما. نجاحك هذا واش خلتني له كان فما ضغط رهيب ديما تستعملها الكلمه هذه تقول عشت ضغط على خاطر ديما تجي وراء الوقت عرفت تجي وراء كان الحاجه ذيك ما تعملهاش توا في الوقت هذاك ديما نقول كان ما نتعلمش الحاجه ذي الليله وكان ما نسهرش عليها وما نصبحش عليها 5 متاع الصباح عبد اخر شيء يعرفها قبلي وباش يعملها هو فهمت. دونك لازمني نتعلم الحاجه الكل قبل الناس الكل لازم تجيني الفكره قبل الناس الكل لازمني برسمي نديباسي روحي على الاخر لازم تدمر اون فيت لازم برسمي شفت يقول لك كان عيشتك ماش دمار
مانيش تجيب الانسبيراسيون نتاعك، مانيش تجيب الالهام، ما تنجمش تجيب الالهام من وانت حياتك عاديه من غير ما عندك حتى مشكله، فهمت؟ ما تجيب الالهام والانسبيراسيون هذيك والافكار الا ما تبدا عندك مشاكل في وسط هذاك الكل تعيش وتخرج منه قوه، سينو ماكش تخلق الحاجه هذيك. انا ما تحتش في ديبرسيون كبيره برشا من الحاجات هذوما نتاع الارقام ولا المشاكل الماديه اللي صارت لي. راني عمري ما عملت بريزون اوف نمبر، عمري ما صارت فاز هذيك البارتنريا مع الجوفرنمون التركي، راني عمري مانيش تخرج فيلم اخر، عبد ما امنوش بيا. فما قوه ممكن استمديتها وقت اللي ما لقيتش الولد موجود معاك، لكن او ميم طون تقول لي امي عاودت لي وعاودت لي وعاودت لي وعاودت لي. يوم نجاحك هذا ما كنتش نتمنى كونه الولد يكون حاضر عليه ويكون يتبع فيه؟ امي هي كل شيء من الاول للاخر، ديما نقولها، وهي كانت نقول نفس الحاجه كل مره، ونجم الناس يعملوها مونتاج بالرسمي الفرد ديسكور ديما نعاودوا. امي كانت البو، الام كانت كل شيء، هي عملت تضحيات الكل على خاطري، هي وصلتني، هي هزتني، هي وصلت ما نعرفش بعت الاخر نكته ذهب عندها باش انا نوصل نعمل اي حاجه تخيلها في مخك وكل شيء. عشنا تحت ضغط، عشنا ومازلنا عايشين في الضغط هذاك وقاعدين نتحسنوا كل مره الحمد لله، ولكن بلاش هي راني ما وصلتش الشجاعه هذه والبيرسيفيرونس هذه من عندها هي كل شيء كل شيء. خاطر امنت بي من اول نهار قلت نحب نعمل في سينما، كي الناس الكل قالوا لي ما تعملش ماش توصلك، كي امنت بي قالت لي برا كون يوتيوبر، كي انا قلت لها اسمع يطيش نبدا على اليوتيوب، وكان تيران فيرج على الاخر وقالت لي ليه فازي برا، فهمت اصدم، فهمت؟ هي امنت بي في كل شيء ونعطيها اكبر تحيه في الدنيا. اسمع عفيفه بن سليمان، موت عليك ونحبك، ومن غيرك انت راني عمري ما وصلت، وبهي باش نوصل باش نزيد نوصل بعد برشا. على الكلام المزيان هذا نقول لك ميرسي انفينيمون سامي الشافعي، فرحت برشا اللي كنت الانفيتي نتاعنا، نتمنى لك كل التوفيق على خاطرك انسان خدام يحب يوصل بعيد ومازلت باش توصل بعيد. وما ذا بيا كان في كل مره نتقابلوا في ايفينمون ماركون، في عمل مزيان ومازال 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 ان اكزومبل ا سويفر، طفل يخدم في خدمه مزيانه. ميرسي بوكو، خذوا من عنده الاكزومبل.